غير بقى بداية كورونا، خلينا نتكلم على انتشار المرض. مرض التيك توك مين بس اللي نتكلم عليه هنا؟ تعال نتكلم في اللي ممكن نطلع منه بفايدة. الكورونا. في حالة الكورونا نسبة الانتشار حوالي 2.2. الكلام ده معناه ان كل شخص هيصاب بكورونا هيعدي حوالي 2.2 اشخاص اخرين، واللي انت عادتهم دول يعدوا ناس تانيين، والموضوع يستمر لحد ما تلاقي ان الكورونا دخلت دايرتك. موضوع مخيف قوي ان دايرة الكورونا حوالينا عمالة تضيق كده. أنا للأسف من الناس اللي بتابع الأرقام بشكل قريب من ساعة ما الكورونا ابتدت. دي رسمة بسيطة باللي بيحصل من ساعة ما الكورونا بدأت. الكيرف زي ما انت شايف exponential، بيزيد بشكل متزايد. ودي بقى عشان خاطرك انت رسمة توضيحية لزيادة التيك توك في العالم. الفكرة ان كل ما يتطلبه الأمر عشان تكون نقطة من على الكيرف دول غلطة، لحظة استهتار منك ولمست حاجة وبعديها لمست وشك، وهتلاقي نفسك احتمال بعد الشر تكون من حالات العناية الخاصة اللي بنسمع عنها. دوست مثلا زرار أسانسير وبعديها حسيت إنك عايز تهرش مناخيرك، البواب قح في إيده وجابلك طلبات البيت وإنت ما خدتش بالك. انت متخيل كام موقف من دول بيحصل في اليوم؟ حاجة مرعبة مش كده؟ بقولك ايه، هو انت غسلت ايدك لما دخلت مش كده؟ ولا هنطهر البيت بديتول دلوقتي؟ لما باجي افكر في انتشار المرض في حاجة بخاف منها جدا. جايز انا وانا قاعد بكلمك كده انا اصلا عندي المرض ومش عارف. الاسم الطبي للناس دي asymptomatic، لان هم عندهم المرض بس ما عندهمش اعراض. يعني انا بنظف الاوكر بتاعت الباب وبنظف الطلبات اللي بجيبها من بره، بس المشكلة مش في الحاجات دي، المشكلة في أنا. جايز أنا وإنت دلوقتي نقط على الكيرف وإحنا مش عارفين. جايز امبارح مكنتش المفروض أحضن أخويا لما قال لي خبر حلو. غالبا عشان كده رقم 2.2 اللي قلناه في الأول ده أكتر، لأن في ناس عندهم المرض بس مش عارفين لأن ما عندهمش أعراض، وده معناه إن الحالات العالمية أكتر كتير أصلا من اللي إحنا عارفينه دلوقتي. فالدايرة اللي حوالينا دي أصلا أصغر من اللي في مخيلتك. في طبعا نظريات طالعة على اشمعنى الفيروس ده بينتشر أسرع من فيروسات أخرى، اشمعنى إحنا كبشر اللي بنصاب بالفيروس ده بس. يعني الحيوان الأليف اللي معاك في البيت ده آمن أكتر من ابنك الصايع اللي سايب بيته ورايح يلعب بلاي ستيشن على السطح مع أصحابه. شايف ابنك وهجيبه وعيني في عينه، بس برضه من مسافة متر عشان إيه بقى؟ السوشيال ديستانسينج بقى والتباعد الاجتماعي. بيني وبينك الإنسان ده أكتر واحد يستاهل إن الفيروس ينتشر فيه. عايز سبب صريح؟ روح اتفرج على تيك توك كده. في بعض الأبحاث طالعة بتقول إن في مادة في الخلايا بتاعتنا كبشر اسمها فيورين بتساعد إن الفيروسات تدخل وتعدينا. يعني سبحان الله، المادة دي موجودة جوه خلايا الرئة وكأنها بتنشط. ممكن عشان كده بنتعدي أكتر كبشر والمرض بينتشر ما بيننا أسرع. وبيني وبينك إحنا كبشر أصلا لينا عين نتكلم بعد ما دمرنا الكوكب. إيه؟ خايف من الأكل اللي إحنا لسه طالبينه من بره؟ لا يا عم متقلقش، وجهة نظر اسمك ايه، بس معظم الباحثين بيقولوا ان احتمالية التنقل من الاكل قليلة قوي. بس حقك بصراحة تقلق، لان لو حد شغال في مطعم وكح في الاكل بتاعك مش هيفرق بقى. عارف، كل مرة بنزل فيها الشارع وبسمع من بعيد حد بيكح بحس قلبي بيقف. شايف قدامي الكيرف وشايف دايرة الكورونا بتخنق فيا. شايف نفسي بسلم على حد بحبه وبعديها بأسبوعين قاعد جنبه وهو راقد على السرير مش عارف يتحرك، وأنا حاسس بالذنب. لو الكوباية دي بتمثل البشرية وده بيمثل الفيروس، لو كل واحد قاعد في مكانه مفيش حاجة هتحصل، لكن مع كل واحد بيتحرك بيساعد في إن المرض ينتشر أسرع وأسرع. تاخد بق من الفيروس. بس مع كل الكلام ده عن الانتشار أنا حاسس إن في حاجة تانية حلوة بدأت تنتشر: الإيثار. في بعضنا أدرك إن الحاجة اللي هنخسرها أغلى كتير قوي من سعادتنا في إننا نشوف أصحابنا. مثلا أنت وغيرك بقيتوا عندكم استعداد تؤثروا غيركم على نفسكم، ودي حاجة لو تعلمون عظيمة، فعلا عظيمة. مش عارف لو ده درس كنا كلنا محتاجين نتعلمه، بس دي حاجة أنا ملاحظها انتشرت.
وحاجة سعيد بأنها انتشرت بالرغم من الضلمة المتعلقة بموضوع الكورونا ده. لسه فيه شوية نور. بقولك ايه، تقوم تغسل ايدك تاني؟ بالله عليك، اجيب لك سانيتايزر؟ طيب ده بيتك، ما تتكسفش.